محررين الدنيا وقالبين، انتم ما لكم دخل، ما لكم دخل، انتم بشر عادي، اعبد الله سبحانه وتعالى مثل ما تحب. خلي القانون وخلي الدولة تمشي وخلي الناس تمشي، كل من تفكيره. اجى ذاك النغل صدام حسين واجى منعهم من اللطم والمشي، انت شلك دخل؟ ماشيين الك للخلفوك، لاطمين على ابوك على امك، انت شلك دخل بيهم؟ ناس هذا معتقده وهذا دينه، هذا تفكيره، هو حر، الله خالقه، هاي حياته، مثل ما احنا خلقنا بغير وضعية، هم خالقهم بوضعيتهم الخاصة بيهم. مو من حقك انت، مو من حقك انت كإنسان سني، مو من حقك تتجاوز عليهم وعلى دينهم وعلى معتقدهم. كل واحد من عندكم راح طاق لي صورة وراء بيت الله على اساس هو المؤمن اللي مشقق الكرة الارضية بالدين وبالديانة، وتدخل على الموقع مالته دق سب عليهم وضحك وسواء على اساس انتو مملخيها. اكثر من نشر الفساد بالعراق انتو سنة العراق اللي كنتوا تقودون البلد باسم صدام حسين اللي هو مو سني، يعني ما اعترف به يمثل اهل السنة. ما ادري شلون سويتوه بطل قومي ديني وكلكم تركضون وراه وهو يمثل السنة، وكان موقف المد الصفوي والشيعي دايحين ولد الدايحين. مو اكثر دولة بيها مشارب وسكر ودايحات وبزمن صدام حسين، مو احنا عايشين.